يوم الشوي العالمي. طبعا معنا الشيخ بسلان. اهلا وسهلا بكم. الشيخ باسل رفيقه. هذا اليوم تاريخي. انس، طبعا هاي الحفلة اليوم بحفلة انس، مشان انس طبعا طلع بدجاجه ونص لحاله مع شوية جرجير، مع شوية جرجير، مع شوية رز، مدري شلون، مع رز كبسة كمان. يعني شوفوا هي zoom، هي zoom على الجرجير، وهي zoom على انس وهو عم ياكل. ولسه ما شبع، ولسه يعني ما شبع، هو ما نعرف في دجاجه ثانية هو على عيونك على الشوي. فنحن بس حبينا نشوف الموضوع. طبعا انا هون قائد الشوي وقائد العملية كاملة. فكل مين بيحب يتجوز عليه بعزيمة ايهم. اي نعم، نحن جاهزين هون من مصلحته. صور الكلب اللي هنيك، وفي كلب هنيك ما بعرف شو شغلته من الحياة، بس هو كلب يعني بس بعيد صار. على فكرة وين ولا مو بعيد؟ كان هون بس ليكو هنيك قاعد، بس مو طبعا انتم ما بتشوفوه يعني بالفيديو. يعني انتم ونلتقي مع يوم اخر في الشوارع. هذا طبعا هاي الصحن على قولة مرتي دجاج باللبنيه. دايته؟ لا مو دايته، بس شافت شكله قبل التصوير. الله يكون. طبعا هون اغراضنا، هاي جايبين لبن على اساس انه لبن اكتيفيا، طبعا على اساس بدنا نهضم، بس شلون بدنا نهضم ما بعرف. يعني اللي اكل فروجين ما بعرف شلون بده يهضم. صورني انا وصديقي بسلان. هو اهم شيء انت وصديقك بسلان. بسلان في عنده قناعة انه هو اطول مني، هيك بيقولوا. طبعا بالفيديو باين انه سبحان الله باسل اطول من بسلان. صور الكعب، ليكو الكعب، شوف الكعب كثير كعب. انا لابس شحاطه، شحاطه مسح، هو لابس كعب طويل، كعب 10 سم بتعرفوا يعني اللي بيرقصوا فيه فلامينغو، عرفت علي شلون؟ هذا اللي بيخلي الواحد. طبعا انت ما لك علاقة باللياقه نهائيا. اي والله، اي والله طيب الدجاج. طيب. انا بصراحة رح انزلكم هالفيلم هذا على اليوتيوب، حتلاقوه اسمه لا لا لا. انس الحلبي واخر يوم. وانتم كلكم، وهي نحن شوي تبعنا. طبعا انا صور هون احلى شباب cool، احلى شباب cool، احلى شباب، احلى طلعه، اكول شيء، انا اكول. تعودوا ورا انس عشان صوركم كلياتكم ورا انس. خلص وقف الفيديو حاجة. يلا حاجة حاجة مرة واحدة عشان هيك لسه الفيديو. لسه دقيقتين، ما في مشكلة، بنكمل ال4 ثواني. okay، هاي هون الشباب، بسلان، انس، لانه قرن واحد ما بيكفي، بده 4. عامل لك قرن واحد ما بيكفي، 4 ما بيكفوا. ان شاء الله صحة وهنا النوس. شوف اللقمة شلون، اللقمة اعطينا اللقمة شلون. نحن جبنا 4 فراريج، 2 لانس ونحن بالباقي 2. ما حسبنا حسابنا.